في الفيديو اللي قبل كنا درنا لامورتيسمون لينيير لامورتيسمون ديغريسيف. هادوك شي كامل كان غير دي كالكول. دابا خصنا ندوزو لا كونطابيليزاسيون. اول حاجه غادي نبداو بالجورنال. هنا عندنا واحد الكا يعني تقريبا بحال مخرج. عندنا لي فري بوبليسيتي بروفي ماتيريال ترونسبور ماتيريال انفورماتيك. عندنا لي دوطاسيون ديالهم. عندنا لا فالور دوريجين ديالهم. عندنا الكومول دامورتيسمون ديال هادوك اللي كانوا معنا في داك الوقت. وعندنا اون اوبسيرفاسيون. ما علينا. في الجورنال عندنا ثلاثه انواع ديال لي جورنال. ثلاثه. كاين جورنال ديال دوطاسيون، كاين جورنال ديال سيسيون، وكاين جورنال ديال سورسي. هاد الجورنال ديال سورسي تندوزو ليه كيقدر يكون يا اما غوتري ولا سورسي. المهم على حسب هذا تندوزو ليه ونشرحو. اول حاجه غادي نبداو بها هو الجورنال ديال لا دوطاسيون. هاد الجورنال كيقول لك دائما كيقول لك باسي او جورنال لي زيكريتور ريلاتيف او زامورتيسمون ولا او دوطاسيون دامورتيسمون دو ليكزارسيس مثلا 2019 بحال مثلا عندنا هنايا. ولا المهم شي حاجه كتعني ليا هادشي هذا مفهوم. كتعني ليا انني خاصني ندير الجورنال ديال دوطاسيون. ساهل. هاد الجورنال هذا شنو كندير؟ خصني غير نقلب على لي دوطاسيون. اول حاجه اللي عندي بحال دابا هنا كنلقى راه اللي عندي شحال 4 ديال لي دوطاسيون. انا خصني نعرف دابا غير اشنو غادي ندير في الديبي واشنو غادي ندير في الكريدي. بالنسبه للديبي كاين واحد اللي كنديرو دائما خصنا نديرو في الديبي كنديرو لا دوطاسيون. يعني في الديبي خصنا نديرو لا دوطاسيون. في لامورتيسمون عندنا ثلاثه انواع ديال الدوطاسيون. كاينه دوطاسيون هاهي عندنا اما 61 ولا نكتبو حنا في الجورنال حنا نيت نيشان. يا اما كنديرو 61 91 اللي هي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements des immobilisations en non valeur. هنا بالنسبه للدات دائما كنديرو 31 12 ان. هنا ان عندنا هي 2019. يا اما 61 92 اللي هي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements des immobilisations incorporelles. ولا 61 93 اللي هي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements des immobilisations corporelles. هادو اللي شنو نشرحوهم خصنا نشرحوهم بواحد بواحد. يعني مثلا الاول عندنا 61 91 اللي هو دوطاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements des immobilisations en non valeur. les immobilisations en non valeur هما لي فري. ديما نيشان لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور راه هما لي فري. نيشان كنمشيو ناخدو راه هما لي فري. يعني فيما يكون عندك فري عندك واحد دوطاسيون بغيتي دير لها الجورنال ديالها راه كدير في الديبي 61 91. بالنسبه للثاني اللي هو 61 92 اللي هو دوطاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements des immobilisations incorporelles كناخدو شنو هو داكشي اللي انكوربوريل. هو شي حاجه عندها اون فالور مي انتوشابل يعني ما كنقيسوهاش. يعني مثلا بحال اون ريشيرش عطيتي شي واحد البحث على شي حاجه وهذا يعني ديك راه انتوشابل ولكن عندها اون فالور صارت بها هذيك لا ريشيرش. عاوتاني كاين واحد البروفي. هذاك البروفي حتى هو يقدر مثلا شي واحد تصاوب شي حاجه اخترعها ولا هذا ولا سميتو مشى خدا لها بروفي ديالها. هذاك البروفي يقدر يبيعو لشركه واحده اخرى تخدم به ولا شي حاجه. عاد مورا عندنا 61 93 دوطاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements des immobilisations corporelles. كناخدو اي حاجه توشابل اي حاجه عندها اون فالور اي توشابل. يعني بحال مثلا عندنا ماتيريال راه ماتيريال كنخدم به راه توشابل. ترونسبور راه ماتيريال ترونسبور راه توشابل راه كاين. المهم اي حاجه كتبان لك انت لوجيكمون راه توشابل وعندها اون فالور راه كتسمى دوطاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements des immobilisations corporelles. المهم هادو شرحناهم يعني كنديرو واحد فيهم في الديبي على حسب. وهنا في الكريدي كنديرو لامورتيسمون ديال هذيك لي موبيليزاسيون اللي عندنا. مثلا هنا عندي فخي دو بوبليسيتي كندير امورتيسمون دو فخي دو بوبليسيتي. عندي بروفي امورتيسمون دو بروفي. ماتيريال ترونسبور امورتيسمون دو ماتيريال ترونسبور. يعني ساهله كنزيد غير هذيك امورتيسمون قبل. كاين واحد اخر اللي هو مثلا هذاك مثلا فخي النيميرو دو كونت ديالو هو 2117. بغيت انا مثلا نلقى لامورتيسمون ديالو غادي نمشي نيشان من ورا الجوج غادي نزيد واحد 8 هنا غتولي سميتها امورتيسمون دو فخي دو بوبليسيتي. مثلا عندي ماتيريال دو ترونسبور ها هو 2 3 4 0 بغيت نلقى لي لامورتيسمون ديالو نزيد 8 هنا غتولي هي امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور. هنا مثلا في هذا الكا هذا نشوفوا هنا شنو عندنا اول حاجه فخي دو بوبليسيتي. الوغ خصنا نمشيو غادي نديرو هنا في الكريدي 28117 اللي هي امورتيسمون de frais de publicité. ياك الاخر مثلا عندنا بروفي غادي نديرو 2822 اللي هو امورتيسمون دو بروفي ومارك هما جا وراهم. موراها عندي مثلا
شنو عندنا؟ من ورا هاد البروفي هذا عندنا ماتيريال دو ترونسبور غادي نديرو 2834 amortissement de matériel de transport. مورا عندنا ماتيريال انفورماتيك غنديرو 2800 ولا 28355 اللي هو amortissement de matériel informatique. هنا نقدروا نسدو الجورنال ديالنا في الاخر. وشنو غادي نديرو؟ نديرو واحد ليبيلي ساهل اللي هو دوطاسيون دو ليكزارسيس. نقدروا نزيدو كاع 2019 ماشي مشكل. دابا كندوزو لي مونطون هنا خاصنا نجمعو لي مونطون ديال لي دوطاسيون. مثلا هنا عندنا نون فالور، الا كان عندي فخي واحد غادي ناخد غير هذاك المونطون ديال الدوطاسيون ونحطو هنا. كانوا عندي جوج ديال لي فخي غادي ناخد جوج، كانوا عندي ثلاثه غادي ناخد ثلاثه وبقات غادا. مثلا هنا غادي ناخد شحال عندي من فخي؟ عندي فخي واحد، الوغ غادي ناخد غير هاد 20000 بوحده. هيا ناخدو 20000 نحطوها هنا. هنا مثلا عندنا في ايموبيليزاسيون انكوربوريل اشنو غادي ناخد؟ عندنا بروفي كاين بروفي ريشيرش مارك بزاف. هنا عندنا غير حاجه وحده اللي انكوربوريل ريال بروفي، الوغ غادي ناخد غير المونطون ديالها بوحدها اللي هو 48000. موراها عندي ماتيريال دو ترونسبور و ماتيريال انفورماتيك، هادو بجوج هما راهم لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. الوغ خصنا نجمعو لهم لي دوطاسيون ديالهم بجوج. يعني هنا غادي نقدروا شحال ناخدو 69750. علاش جمعناهم؟ حيت بجوجهم كوربوريل لا داعي اننا نعاودو هاد الكونط هذا جوج مرات ولا نديرو كونط ديفيزيونير ولا شي حاجه. المهم هكا احسن دغيا. موراها كندوزو لي زامورتيسمون. هادو هنا دابا مفرقين. علاش؟ حيت راه ماتيريال دو ترونسبور راه ماشي هو ماتيريال انفورماتيك. الا كانوا بجوجهم كوربوريل ولكن راه ترونسبور راه ماشي هو انفورماتيك. الوغ هنا غادي ناخدو في الكريدي كل حاجه بوحدها. امورتيسمون دو فري بريليمينار ها هو راه عندنا 20000 ياك. موراها عندنا بروفي 48000. موراها عندنا ماتيريال دو ترونسبور اللي هو 67250 والاخر عندنا 2500 ديال ماتيريال انفورماتيك. هنا موراها نقدروا ندوزو للجورنال. المهم هذا راه مفهوم، هذا هو اسهل حاجه هو الدوطاسيون. ندوزو موراها لا سيسيون. هاد لا سيسيون خاصها واحد جوج ديال لي بريروكي. يعني باش نديرو اون سيسيون خاصنا نعرفو بشحال باينه والطريقه باش باينه، يعني المود دو بايمون. اول حاجه يعني خاصهم يعطيونا البري دو سيسيون. الا ما كنتيش عارف انت راسك بشحال باتي كيفاش يمكن لك تحط هنايا الثمن؟ يعني ما يمكنش. وخاص حتى المود دو بايمون باش تعرف شنو غدير في الديبي. نشرحو مثلا هنا في الجورنال هذا فاش كناخدو المود دو بايمون كيكونوا عندنا نتوما هاد العام هذا في الباك عندكم غير 3 ديال لي بوسيبيليتي. المهم ما علينا. هنا دائما في لاطات كنحطو غير لو 31 12 ان اللي هو هنا عندنا 2019. هنا مثلا في الديبي نقدروا نبداو مثلا بنك، يا اما بنك. هذا بنك امتى كنديروها؟ فاش كيقولوا لي فيغمون ولا شيك بونكير. هاد شيك بونكير كنقدروا نديرو شيك الونكاسمون مثلا حتى هو راه كونت خدام. هنا 51 41. موراها نقدروا يا اما نديرو كاس اللي هو 51 61. امتى كنديرو كاس؟ فاش كيقولوا لي كاش مثلا ولا اسباس ولا شي حاجه ياك. وموراها كنديرو يا اما 34 81 اللي هي créance sur cession des immobilisations. هادي فاش كيقولوا لي كريدي، فاش كيقولوا لي راه بعناه كريدي. وبالنسبه للكريدي اشنو كنديرو؟ كنديرو يا اما 7512 ولا 7513 على حسب. هذا راه برودوي سور سيسيون دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل، وهذا راه برودوي سور سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. ولا في الاخر في ليبيري كنديرو سيسيون دو مثلا ليموبيليزاسيون اكس على حسب شنو الايموبيليزاسيون بعنا. هنا كنحطو البري دو سيسيون وهادي ساهله.
نطبقو مثلا. يعني هنا نشوفو فين عندنا سيسيون. الا شفنا هنا في لي زوبزيرفاسيون غادي نلقاو راسنا ان بعنا غير ماتيريال دو ترونسبور هو اللي بعناه، يعني هو الوحيد اللي كونسيرني هنايا، الاخرين ما غاديش ناخذوهم. هنا كنشوفو لوبزيرفاسيون قالك سي دي لو 26 2019 ا 200 ملغ غرام، ياك؟ دابا لقينا هنا بخي سيسيون، يعني بشحال بعناه ب 200 الف درهم. قالك لا موتي باغ فيرمون بونكير، يعني لا موتي باغ فيرمون يعني هنا منين قالوا لينا لا موتي باغ فيرمون يعني راه هي اللي غادي ناخذو بونك. وقال لك لو ريست ا كريدي، يعني غادي ناخذو كريونس. هنا عندنا جوج ديال لي مود دو بايمون، لا موتي اون لا بايي باغ ان فيرمون، الوغ غادي ناخذو لو كونت ديال البنك، ولا موتي ا كريدي يعني غادي ناخذو كريونس. يعني الكونت اللي ما غنخدموش فيه هنا هو كاس. اش غادي ناخذو؟ غناخذو هاد البري دو سيسون اللي هو 200000، غنديرو لي ديفيسي باغ 2 وعطينا 100000. هاد 100000 غادي نحطو 100000 هنا ديال الفيغمون، وغادي نحطو هنا 100000. موراها هنا في الكريدي كنشوفو ديك الساعه لي موبيليزاسيون اللي بعنا واش انكوربوريل ولا كوربوريل. هنا شنو اللي بعنا ماتيريال ترونسبور. ماتيريال ترونسبور راه كوربوريل، يعني ما غاديش نخدمو بهاد الكونت هذا، غادي نخدمو غير بالكونت الثاني اللي هو برودوي سكسيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل، وغادي نحطو فيه المونطون جلوبال اللي هو 200000. علاش حطينا هنا 200000؟ تو سامبلومون حيت هذا هو الثمن اللي بعنا به هذيك لي موبيليزاسيون. هنا غير فرقناهم. علاش؟ حيت قالك لا مواتي با فيرمون لا مواتي ا كريدي. ندوزو موراها الجورنال ديال اش ديال سورسي. هاد الجورنال ديال سورسي شنو كيكون فيه؟ في الديبي كيكون فيه لامورتيسمون دو ليموبيليزاسيون، يعني على حسب ديك ليموبيليزاسيون اللي حنا بعنا. هنا دائما لا دات لو 31 12 ان، هنا لامورتيسمون دو ليموبيليزاسيون. حنا نطبقو نيشان باش نفهمو مزيان. مثلا هنا شنو بعنا ماتيريال دو ترونسبور، الوغ غادي نحطو امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور اللي هنا غادي نحطو ليها 2 8 3 4. موراها كندوزو للكريدي. الكريدي كنحطو لو كونت دوريجين اللي هو ماتيريال دو ترونسبور اللي هو 2340. مثلا كان عندنا ماتيريال انفورماتيك غادي نديرو امورتيسمون دو ماتيريال انفورماتيك وهنا ماتيريال انفورماتيك. كان عندنا مثلا بروفي امورتيسمون دو بروفي وهنا بروفي، وبقاش غادا. المهم هنا فاش كنحطو هاد اللعيبات هادو هنا كنحطو الكومول دامورتيسمون دو لاني ان ديال ديك لي موبيليزاسيون اللي بعنا، وهنا كنحطو لا فالور دوريجين في او. هنا كنحطو الكومول دامورتيسمون ديال هاد العام، وهنا كنحطو في او. هاد في او هادي اللي كنحطو هنايا خصنا نقلبو عليها. مثلا شنو بعنا ماتيريال ترونسبور لا فالور دوريجين ديالو هي 672500، يعني غادي نحطو هنايا هي 672500. موراها كندوزو الكومول دامورتيسمون ديال هاد العام. حنا ديجا هما عطاونا الكومول دامورتيسمون ديال العام اللي فات اللي هو كومول دامورتيسمون 2018، وعطاونا لا دوطاسيون ديال اش ديال هاد العام. يعني غادي ناخدو عندنا كيف كنا شرحنا في الفيديوهات اللي قبل، عندنا الكومول دامورتيسمون دو لاني ان ايكال الكومول دامورتيسمون دو لاني ان موان 1 بلس لا دوطاسيون دو لاني ان. وغادي نحسبوها. الكومول دامورتيسمون ديال ان موان 1 شحال عطينا؟ هو 336250 زائد لا دوطاسيون ديال هاد العام اللي هي 67250. غنحسبوها غادي تعطينا 403500. ما علينا، هادي مفهومه. يعني هاد الموضوع هذا فين غادي نحطوه هنايا هو 403500. دابا كنشوفوا واحد داكور شنو هو اننا ما عندناش ان ايكيليبر هنا، ما عندناش ايكيليبر. هذا ماشي قد هذا، يعني راه تقريبا امبوسيبل. يعني خاص ضروري يكون عندنا ايكيليبر ما بين ديبي وكريدي. اشنو غادي نديرو؟ كيخصنا نحسبوا واحد الحاجه سميتها لا في. نحيدو هذا. يعني هنا نقدروا ناخذوا لا فينا كاش كتحسب؟ كنديروا فينا ايكال في او موان كومول دامورتيسمون دو لاني ان. في او راه عطاوه ليا هو شحال؟ هو 672500 موان هاد الكومول دامورتيسمون اللي عطينا اللي هو 403500. شحال غادي تعطينا؟ غتعطينا 269000.
هاد 269000 فاش كيخرج لنا المونطون شنو كنديرو؟ كيخصنا ديك الساعه نزيدو في الديبي واحد الكونط واحد اخر اللي هو 65 13. علاش؟ حيت هنا عندنا ايموبيليزاسيون كوربوريل. كون كانت ايموبيليزاسيون انكوربوريل كنا غادي نديرو 65 12. هنا عندنا امورتيزمون، لا عندنا في هنا فالور نيت دامورتيزمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي، وكنحطو فيها هاديك لا ديفيرونس اللي خرجت لي هنا، يعني لا في هنا اللي هي 269 وهنا راه كنكتبو ساهله غير سورتي مثلا دو ماتيريال دو ترونسبور هذاك اللي معنا. بون ندوزو لكاد سانتيز. هنا في كاد سانتيز كيكونوا عندنا تقريبا هما دائما كيعطيونا غير جوج ديال لي طابلو، بس تقدر تكون يعطيونا بيلون بالونس وشي وحدين اخرين. المهم الطابلو الاول هو عندنا طابلو دي زيموبيليزاسيون اوتر كو فينونسيير. طابلو دي زيموبيليزاسيون اوتر كو فينونسيير يعني هما دي زيموبيليزاسيون امورتيسابل اللي كنخدمو بهم. هنا كيفرقوهم لينا، مثلا هنا عطينا فخي بريليمينار، الا لاحظنا هنا راه عندنا فخي بوبليسيتي وهنا عندنا فخي بريليمينار. علاش؟ حيت تو سامبلومون انا كنخدمو بلي بوست، ما كنبقاوش خدامين بلي كونط، كنوليو خدامين بلي بوست، حيت هاد فخي بوبليسيتي راه غير ان كونط فاش في لو بوست ديال لي فخي بريليمينار. هنا بروفي راه كاين واحد البوست فيه بروفي، ماتيريال ترونسبور تا هو راه بوست، وهنا عوض ما نكتبو ماتيريال انفورماتيك كتبنا موبيليير ماتيريال دو بيرو اميناجمون ديفير تا هو راه البوست اللي داخل فيه ماتيريال انفورماتيك. ما علينا. هاد طابلو دي زيموبيليزاسيون اوتر كو فينونسيير كنخدموه بحاجه وحده اللي هي لا فالور دوريجين. ديما كنخدموه غير بلا فالور دوريجين فقط لا غير. اول حاجه كنبداو بالكاس الاولى اللي هي مونطون ديبي ديكزارسيس. هنا خاصني نشوف اي ايموبيليزاسيون كانت عندي قبل من هذا العام، اي ايموبيليزاسيون كانت عندي قبل من هذا العام. مثلا حنا في هذا العام حنا اش من عام؟ حنا في 31 12 2019، يعني اي ايموبيليزاسيون كانت عندي قبل من 2019 سواء في 2018 17 16 15. المهم هو كانت عندنا قبل من 2019. نشوفو فخي في 2017 واش كانت قبل من 2019 بطبيعه الحال يعني هنا في المونطون ديال ديكسارسيس غادي ناخدو الفي او ديالو اللي هي 100000. الوغ غادي ناخدو ديك 100000 وغادي نحطوها هنا. غندوزو للثاني بروفي امتى شريناه؟ 2019. واش 2019 قبل من 2019؟ لا، يعني ما غاديش ناخدو هنا. موراها غادي ندوزو ماتيريال ترونسبور خديناه في 2016. الوغ راه كاين غادي ناخدو الفي او ديالو اللي هي 672500. موراها ماتيريال انفورماتيك اللي عندنا شريناه في 2019. الوغ تا هو ما غاديش نحطوه. الكاز اللي مورايا اوغمونطاسيون. هاد اوغمونطاسيون شنو كتعني؟ اي ايموبيليزاسيون شريتها هاد العام، اي ايموبيليزاسيون شريتها هاد العام كنحطوها فاش؟ كنحطوها في اوغمونطاسيون. الوغ هنا خاصنا نشوفو هاد العام هو 2019. هنا شنو اللي شرينا في 2019؟ شرينا البروفي وشرينا ماتيريال انفورماتيك. الوغ هذا ما كاينش، هذا خديناه في 2019. خاصنا ناخدو الفي او ديالو 240000. ديما كنعاودو نفكرو اننا خدامين باش بالفي او، ديما كناخدو غير لا فالور دوريجين ولا لا فالور دونطري. هنا ماتيريال ترونسبور شريناه في 2016. الوغ ما كاينش. ماتيريال انفورماتيك ها هو غادي ناخدو هنايا شحال؟ 50000. ديمينيسيون هما اي ايموبيليزاسيون درنا لها سورسي ولا غوتري، يعني حيدنا السورسي راه كنديرو لي زيموبيليزاسيون اللي كنبيعوهم، اما الغوتري كيكون لي فخي، حيت لي فخي راه سوسون دي زيموبيليزاسيون اللي ما كنقدروش نبيعوهم، دي زيموبيليزاسيون نون فالور، يعني ما كيجيبوليش لينا حتى درهم، ما يمكنش نبيعوهم. الوغ هادوك كيكون عندنا كنديرو ليهم واحد الغوتري، كيكونوا في الديبي كيكون غير لامورتيسمون في الجورنال ديالهم، في الديبي كيكون غير لامورتيسمون، في الكريديت كتكون غير لا فالور دونطري، عمرها ما كتكون فيهم اون فينا. هنا في ديمينيسيون خصنا نشوفو داكشي شي حاجه معناها حنا كيف شفنا في التمرين اللي قبل اللي هو نفس هذا، غير ماتيريال ترونسبور بوحدو اللي معناه، يعني بوحدو اللي درنا ليه سورسي، يعني هذا ما غيكون والو هذا ما يكون والو. ماتيريال ترونسبور هي غتكون عامره. اشنو كنحطو هنا؟ كنحطو لا فالور دوريجين، حيت الطابلو كامل خدامين غير بفالور دوريجين، يعني غناخدو لا فالور دوريجين ديالو اللي هو هذا اللي هو 672500. من وراها كندوزو لي مونطون ساهلين، كناخدو لاكاز الاولى زائد لاكاز الثانيه ناقص لاكاز الثالثه كتعطينا هادي، يعني مونطون ديبي ديكزارسيس بلس اوغمونطاسيون موان ديمينيسيون غادي تعطينا المونطون فان ديكزارسيس. يعني هنا هذا زائد هذا ناقص هذا غتبقى لي 600000. الثاني كان عندنا زيرو زائد 240000 هي 240000 ناقص زيرو غتبقى لي 240000. هنا هاد لو مونطون اللي هو 612500 بلس 0 موان
662500 اش عطينا زيرو. هنا زيرو بلس هذا ناقص اش عطينا 50000. ندوزو دابا طابلو دي زامورتيسمون. هذا بعدا الاول طابلو دي زيموبيليزاسيون اوتر كونفيرونسيير، عقلوا عليه عمركم ما تنساو، راه كنخدمو باش في او بوحدها. دابا ندوزو للطابلو الثاني اللي هو طابلو دي زامورتيسمون. بالنسبه لطابلو دي زامورتيسمون كنبداو خدامين دقه دقه. اول حاجه عندنا الكومول دامورتيسمون ديبو ديكسارسيس، كنحطو فيه الكومول دامورتيسمون ان موان 1 ديال كاع لي زيموبيليزاسيون اللي عندي. كنحطو الكومول دامورتيسمون ان موان 1 يعني ديال العام اللي فات ديال كاع لي زيموبيليزاسيون اللي عندي. نبداو بفخي. فخي عندنا الكومول ان موان 1 ديالها هو 40000 درهم، كناخدو كنحطوه هنا. هنا غالبا واحد 99% كنكونوا هاد لي كومول دامورتيسمون ولا هاد لي زانفورماسيون كاملين اللي حاطين حنا هنا ديجا حسبناهم في شي سؤال قبل ولا عطاهم ليا هما كوم انفورماسيون. بروفي شريناه في 2019، الوغ ميمكنش يكون عنده واحد الكومول دامورتيسمون ديال العام اللي فات، يعني غتكون خاويه. علاش؟ حيت يلاه شرينا هاد العام، ميمكنش نكونوا نحسبوا ليه كومول دامورتيسمون ديال العام قبل. ماتيريال دو ترونسبور كان في 2016 عطينا الكومول ديالو ان موان 1 اللي هو 336250. وماتيريال انفورماتيك تا هو شريناه في 2019، الوغ امبوسيبل يكون عنده كومول ان موان 1. موراها كندوزو لي دوطاسيون. لي دوطاسيون كناخدو ديال هاد العام، يعني لي دوطاسيون دو لاني ان اللي هي 2019 في هاد لو كا. هنا حسبناهم فخي. دوطاسيون ديالها هي 20000، ها هي. بروفي كنا حاسبين دوطاسيون 48000. ترونسبور ماتيريال ترونسبور هو 67250، وعاد ماتيريال انفورماتيك اللي هو 2500. موراها ندوزو للكاز الثالثه اللي هي كومول دامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون سورتي. شنو هو الكومول دامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون سورتي؟ كناخدو الكومول دامورتيسمون de l'année N des immobilisations sorties. يعني اي immobilisation بعتها درت لها السورتي ولا الغوتري بالنسبه لي فخي، اشنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نحط الكومول دامورتيسمون دو لاني ان ديالها. مثال ماتيريال دو ترونسبور بعناه، الا بعناه الوغ راه درنا ليه السورتي، الوغ خاصنا هنا نحطو الكومول دامورتيسمون ديال لاني ان ديالو اللي هو هذا، ماشي ديال ان موان 1 ولكن ديال ان ديال هذا العام. يعني هذا زائد هذا الكومول ديال العام اللي فات زائد دوطاسيون، هذا هو اللي غادي نحطو هنا اللي هو 403500. هنا فهادو ما كاين والو. الكاز الرابعه راه بحال الاخرين، راه الكاز الاولى زائد الثانيه ناقص الثالثه كتعطينا الرابعه. نعاودو نشرحوها دقيقه. الكاز الاولى كنحطو الكومول دامورتيسمون ان موان 1 يعني الكومول ديال العام اللي فات. هنا كنحطو لي دوطاسيون ديال هذا العام. هذا راه بطبيعه الحال هذا ديال العام اللي فات، راه الا كان شي موبيليزاسيون ولا شريتي هذا العام راه امبوسيبل تكون عنده كومول ديال العام اللي فات. دوطاسيون كناخدو ديال هذا العام. الكومول دامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون سورتي، راه الا ما كنتيش بعتي شي ايموبيليزاسيون راه بلا ما تاخد لها الكومول دامورتيسمون ديالها، خاصك ضروري تكون بعتيها ولا درتي لها الغوتري. يعني ضروري خاصك تكون بعتيها، ضروري كاين ما بقاتش عندك ديك ليموبيليزاسيون من الاخر. يعني ابار لي فخي كاع لي زيموبيليزاسيون الاخرين خاصك تكون بعتيهم عاد تقدر تعمر هاد الكاس هادي، ولا لي فخي ولاو توتالمون امورتي. ديك الساعه نقدروا نحطوا المونطون ديالهم هدايا. هنا الكاز الرابع شنو كديروا؟ حتى هي لا كاس 1 بلس 2 موان 3 ايكال 4، يعني كومول دامورتيسمون ان موان 1 زائد دوطاسيون ناقص الكومول ديال العام الا كانت سورتي. هذا ماشي سورتي، غيعطينا الكومول ديال الاخر ديال العام، يعني هذا زائد هذا راه 60000 ناقص 0 تبقى 60000. هنا بروفي كان 0 زائد 48000 هي هذيك ناقص تبقى عندنا 48000. هنا 336250 بلس 67250 غادي تعطينا 403500 موان 403500 غتعطينا في الاخر 0. وهذا راه 0 بلس 2500 موان 0 غتعطينا 2500. دابا مورا ندوزو للبيلون. هذا كيعطينا ان بيلون ديال 3112 ان. هاد لو بيلون الا عطاوك هاد جوج ديال لي طابلو قبل راه كادو، يعني ساهل غادي ننقلو غير من هنا وغادي نعمروه ليه. ستينو الا ما عطاوناش هادو غادي نشرحو كيفاش غادي نجيبو داكشي. هنا في البروت اشنو كنحطو لا فالور دوريجين ديال لي زيموبيليزاسيون اللي باقيين عندي هاد العام. لا فالور دوريجين ديال لي زيموبيليزاسيون اللي باقيين عندي هاد العام ما بعتهمش. مثال فخي بريليمينير. فخي بريليمينير هما عندي واش بعتهم هاد العام اصلا ما كيتباعوش، واش ولاو توتالمون امورتي زعما لا، يعني باقي عندنا هو 100000. الوغ هذا شنو غادي نحطو لهم 100000. هذا هو البروت. بروفي مثلا بروفي تا هو ما بعناه ما والو، هما باقيين عندي 240000. ماتيريال دو ترونسبور بعناه ما بقاش عندي،
الوغ هنا راح تكون لاكاز ديالو خاويه. علاش؟ حيت مابقاش عندي، ميمكنش ندخل البيلون شي حاجه ماشي ديالي. ماتيريال انفورماتيك اللي هو هاد البوست هذا عندنا 50000، الوغ خصنا نحطوه هنا. هنا موراها شنو عندنا امورتيسمون اي بروفيزيون. فهاد امورتيسمون شنو كنحطو الكومول d'amortissement de l'année N. هنا كنحطو لا فالور دوريجين، هنا كنحطو الكومول d'amortissement de l'année N. هنا شنو غادي نحطو؟ غنمشيو فخي بريليمينير، غنحسب لنا ليه الكومول d'amortissement de l'année N راه هو هذا، هو هاد 60000. الوغ غادي ناخدو ديك 60000 غادي نحطو هنا. هنا موراها البروفي تا هو راه غادي ناخدو ليه هاد 48000 حسبناها. داكشي اللي قلت لكم إلا عطاوكم هذا راه كادو، راه داكشي اللي عندنا هنا ها هو كنقلوه هنايا، وهادشي اللي هنا كنقلوه هنا. غير هو حنا خصنا نشرحو داكشي منين جا. هنا راه قلنا راه هاد لي زيموبيليزاسيون اللي باقيين عندي هاد العام، لي زيموبيليزاسيون اللي باقيين عندي هاد العام هما اللي كناخد لا فالور دوريجين ديالهم، وهنا كناخد الكومول دامورتيسمون ان ديالهم ديال كاع لي زيموبيليزاسيون تا هما اللي باقيين عندي هاد العام. مثلا الماتيريال دو ترونسبور مابقاش عندي هاد العام، الوغ مغاديش ناخد ليه الكومول دامورتيسمون ديالو، ها هو هنا عندنا زيرو. هنا ماتيريال انفورماتيك خصنا ناخدو ليه الكومول ديالو اللي هو 2500. وهنا كنحسبو النت كيفاش كنديرو؟ كناخدو البروت موان لامورتيسمون، يعني هذا ناقص هذا كيعطينا النت. 100000 موان 60000 تعطينا 40000، 240000 موان 48000 تعطينا 192000. هذا راه زيرو حيت مكاينش، و 50000 موان 2500 تعطينا 47500. هادشي اللي كاين.